جماهيرك نعم، في بعض جماهيرك يولون للهلال للأمانة صراحة، لكن إدارتك هي اللي رايحة فيها وطي، مع احترامي لإدارة الاتحاد الحالية، هي اللي رايحة فيها وطي مع الاتحاد مع الهلال. وعلى ذمة واحد هامور، والله إني ما أدري أذكر اسمه، أو على ما راح أقول ذمة هامور، ولا أنا على ذمة بعض المشجعين الاتحاديين يقولون شو اسمه حبيب أنمار هلالي، والله ما أدري هو صادقين ولا لا، لكن الأمانة ما تقول ذمتي إن صح الخبر. نرجع لظهر الحق وزهق الباطل. يقولون لك دوري 2014، ايش في دوري 2014؟ طيب دوري 2014 جابوا النصر بكل شجاعة. ذاك الوقت عبد الرحمن بن مساعد طلع السيفي، طلب سيفي وهذا، وحطوا له مدري باي قناه، هذا طلع لا حطوا له اوامر نصرويه، عرضوا الاخطاء حقات الهلال وعرضوا خطه النصر زين، وطلع الهلال اخطاؤه المفروض يكون المركز الخامس 2014. قال ايش؟ قال 2014 يا عمي عيل خير بس. تنبكتي حقنا لا والله باذن الله الشباب ان شاء الله نمشي حقكم. تنبكتي راجع باذن الله. اذا تبي تصير العداله الرجال اقالوه ولما يقيل الرجل، ولم يوجد ختم على اللي سمعت من احمد الشيخي، لم يوجد ختم للشباب في نقل تنبكتي. اذا المعامله ليست صحيح على كلام الشيخي، انا انقل كلام الشيخي احمد. نتمنى اهلا عز حبيبي. طيب في واحد يقول ارفع لهم الحاله، اي والله نبي نرفع لهم الحاله اللي بيتبرع. الحاله هذه موجوده من اول عندي، اللي بيتبرع جزاه الله خير اللي يبغى رواتب، واللي بيتبرع ريتويت يا اخوان ريتويت. تفضل عز حبيبي، تفضل حبيبي. هلا ابو مبارك، اول شيء السلام عليكم، مساك الله بالخير. الحمد لله على السلامه. الله يسلمك من كل شر. الله يحفظك يا اخوان، بالله الحاله تبرع فيها فوق، الله يجزاكم خير. باللي تقدرون عليه، يوم رواتب، يوم فضيل، قدم ما عندك، مبلغ بسيط لعل وعسى ان شاء الله تتقفل. هذا اولا. الشيء الثاني ابو مبارك، انا جاي ابشرك. بشر تواصلت مع المحامي. بس اول مره بشر يا ولد. ايه طيب، تواصلت مع المحامي اسمه جبر، المحامي ومحكم رياضي. قال لي صفقه تنبكتي تبطل لأنها وقعت في عهد إدارة حلت حاليا بسبب استقالة أعضائها. الله يبشرك بالخير يا عز والله بإذن الله الكريم، بحول الله بيرجع تنبكتي الشباب، والنصر بيدق لها عرضك الأرض وبيجيك بإذن الله ما تنام عينه إن شاء الله. إن شاء الله إذا ما جت جديد وإذا ما تمت أمور يا أخي، أقلها يرجع تنبكتي للشباب. يا أخي هياطهم المتكرر الآن الهلاليين وفرحتهم مبالغ فيها في صفقة هذه مضحكة جدا. فأنا أقول إن شاء الله أن المحامي جبر، الأخ الفاضل جبر، راسي يتواصل معي دائما يعني ما. قال لي تطمن وترى هجت بهم. يا رجل قال نعم. دخلوا بجدار؟ قال دخلوا بجدار. قال هجت كذا بالحرف الواحد. قال لي يا حبيبي انا من يوم شفته وجيه ابو محمد وجيه بريرا وجيه عرفت انها هجت، حتى بعد الدهات يوم شفته جيه عرفت انها هجت يا ولد، عرفت انها رايحين فيها وطي. من تشوفوا جيها يتخمعون يفتحوا مساحات وتورطين اعرف انها هجت. تفضل يا عز كمل. فمعلش يعني بعض الناس يرسل لي يقول على أي اساس الانتقال؟ يا اخي الانتقال اوكي تم، ما قلنا شيء، لكن الثنيان مو مخول انه يوقع. فالحين حلت مجلس ادارته وحلت اعضاء، فاداره جديده مسك الهويه، هو ما هو براضي عن الصفقه اصلا. فاحنا نتفائل، نقول ان شاء الله 80 او 88% الصفقه تبطل باذن الله، تنبكتي راجع ان شاء الله، نقول ان بس شاء الله هناك راي نتامل من ذلك. جونثن يقول انا عندي راي غير. تفضل يا جونثن بيرد عليك يا جونثن. جونثن هذا مسمي، هو اسمه مطلق ومسمي نفسه جونثن. تفضل يا اسمه مطلق هو؟ اسمه مطلق. ما ادري ليش هذا مسمي نفسه جونثن. فالنصراويين تفائلوا الخير جاي. شلون؟ اذا اقل الاضرار اذا تنبكتي هلالي، صدقني انه مدافع عادي جدا. احنا نبيه بس عشان العرض، النصر قدم عليه عرض، كنا نطمع ان احنا نجيب مدافع محلي، لكن في ظل الطفره الرياضيه العظيمه هذه اروح اجيب مدافع محلي من جدكم انتم؟ بالعكس فهي متساوي معنا عادي. لا انا انت بس متاكد المحامي قال لك كذا او جبر كلمني قال لي جبر مين؟ ما اعرف واحد اسمه جبر.
واحد تواصل. ايوه شكله الرجال ما ما يعرف عنده حساب المعامله تويتر الا بس انت يا ولد، تفضل طلع معروف. السلام عليكم. هلا يا ولد. مساء هلا الخير. هلا. الحمد لله على السلامة. السلام ابغى اقوله، تفضل قدامك عز يقول لك الصفقه بطلت باذن الله طيب باذن الله طيب ان شاء الله. اسمع يا عز، سام أنا بصور الحين إذا تسمح لي أنت وأبو مبارك. عد كلامك من جديد عشان أضحك عليك بنص الموسم. لا ابو مبارك اذا الرجال جاي طالع يطقطق لا والله ما سلامة طقطق. خير لا احترمنا يا احترمنا يا احنا قاعدين نتكلم معاك بصراحه مطلعينك، وانا بصور عشان لك باحترام احنا يا اخي. تقدر تصور بدون لا تضحك، بدون لا تطلع، انت صور وبعدين افتح مساحه واضحك علينا هذاك الوقت. والله العظيم يا اخي نبي لا يتناقش ابو مبارك حسين يبي ماك، عرفت حسين خوينا يبي ماك حسين اللي مسوي مثقف وما ادري والله حاطه حسين ابدا. انا اسميه العكه بس فرع الدمام. ايه العكه بس بدون ثقافه، العكه عنده ثقافه شوي، العكه بدون ثقافه، العكه مثقف. الحمد لله على سلامتك ابو مبارك. تفضل حبيبي يا حسين. ارحب حسين، ان شاء الله عندك ان شاء الله في بشاره يا حسين. انا كنت ابغى اقول لابو مبارك اول شيء الحمد لله على السلامه، ما تشوف شر. الله يكرمك. الحمد لله الحمد لله قدامك العافيه واجر وعافيه بعد. انت تتوقع ان العلاقه بينهم انتهت ولا ممكن ترجع؟ أيوه. ها شلون انتهت العلاقه بينهم ولا ممكن ترجع؟ تسالني انا انتهت ايش؟ انا على حسب الاحداث ايه المفروض تنبكت يرجع، بقي ضل وجهك، لكن احنا نعرف خطوه بعض. ما ودي اقول لكن. السلام عليكم. عليكم السلام. أول شيء الحمد لله على السلامة أبو مبارك، هذا أول شيء. ثاني شيء طويل العمر السلامة. إيش علاقة إن اثنيان انحال من منصبه إن لازم الصفقة ترجع؟ انه انحل المنصبة خلاص. ها يا اخي ايش فيك يا جوناثان؟ لا علاقه تدري إيه؟ لان الثنيان ما هو مخول انه يوقف. إيه بس في يعني انا جوناثان بس دقيقه، واحد مرسل لي مقطع على هوسان لما كان يتكلم عن نادي النصر. خليه يتكلم يا اخي، وش الله اكبر، خليه يقول عن نادي النصر اللي يقول شبابي. بالنهايه اهم شيء ان الرجل يرجع لتنبكتي، العلاقه بترجع وتنبكتي بيرجع للشباب يا حسين. هذا حسب كلام المحامي وبعض المحكمين الرياضيين اللي تواصلت معهم. قريت تغريدتك بس اشرحها للناس اللي موجودين فيه 3000 شخص. اشرحها للناس. خلني اعلق. طيب على نقطتك يعني ايش على نقطتين؟ انت تقول ان اثنيان غير مخول انه يوقع العقد، صحيح ولا لا؟ نعم طيب نعم. في حال يوم انه وقع العقد في وقت توقيع العقد كان مخول ولا لا؟ كيف وقت توقيع العقد؟ ما فهمت. وقت توقيع العقد كان رئيس للشباب. لا ابو مبارك نطلع جوناثان يقلم منه ولا لا تقبل الكلام. انت ما تبي واحد يناقشك ولا ايش؟ ينتقد. لا كل شيء تبغاه صح لك انت ولا كيف؟ ابو مبارك معلش على الساعة 4:10 هنبدأ نقفل الجلسة. الساعة 4:10 ايش؟ هنبدأ نقفل الجلسة. تقفلون ايش؟ دقيقة يا اخوان. ابو مبارك يا جوناثان ناقشني، بالعكس انا احترم النقاش. لا انت ما تقبلت ولا شيء على طول. لا شوف لا اروح مبارك لانه صاحب المساحة، انا بوجهه معليش. طيب انت بوجهه اذا انا غلطت عليك، بس انا ناقشك في مجال النقاش اللي موجود. ايوه بس انا الحين شريك جوناثان، يعني ايش معناتها؟ يعني تفضل سم امر. طيب ما في مشكله، احنا نتكلم عن موضوع ان انت ترى تشوف. بعطيك حاجه، انت كذا ترى تعشم جمهور النصر بدون يعني شيء واضح. انا ماني نصراوي بس اقول لك على الواضح. انت نصراوي؟ ها انت نصراوي يعني؟ لا ماني نصراوي، انا هلالي. انت خايف عليهم؟ ايش عليك منهم طيب انت؟ يا اخي انا بس اعلمك، انا ما علي، ماني خايف ولا تعلمني انا اتكلم. اسمعني الله يرحم والديك. شوف انا قلت حتى لو تنبكتي ما رجع للشباب يا اخي الله اكبر. وش انت تنبكتي مال ديني؟ احنا ميتين عليه، بس احنا نتكلم بالقانون بالحق. شوف لما تقول زي كذا هذا شيء ثاني. اترك عز عيوني يا ابو مبارك. الرجال احمد الشيخ تثق فيه؟ يلا رد. احمد الشيخ والله شوف انا اثق في الوقت. انا ما عاد اتعشم ولا حسب ما عرفنا انه ممكن يكون صاحب ميول، لكن دائما النصراويين تكلم في قضاياهم قالوا انه نصراوي، وبيتكلم هلالي قالوا انه هلالي، وتكلم التهديد يا حسين تتكلم يا حسين وزعنا يا حسين. الرجال يقول لا يوجد ختم. طيب يا ابو مبارك. انا عارف ما في توقيع الا
ما في تثبيت توقيع الا بتوقيع الرئيس التنفيذي للنادي، وقال احمد الشيخ يمس. والختم طيب والختم ما في لا ختم ولا رئيس تنفيذي. طيب شلون؟ طيب ابو مبارك، كلنا ما احنا الا مطلعين اذا على عندهم وثائق واسطه، اذا كاملة. عندهم واسطه ما احنا مجرد جمهور مطلع. من ناحيه الواسطه حلو. عندهم واسطه هذول ايه هو الكلام في الواسطه. طيب يا اخوان الهلال ما عنده انتم كذا تشككون بالنزاهه. النزاهة ما هاي شق النزاع ما شككنا الا بأحد. لما تقول عنده واسطه، يعني عنده واسطه ايش بيمشي فوق النظام؟ لا مو ابو منطق. مبارك رجال سلامات مبارك. وش فيه هذا؟ ما هو يصير يا اخوان. يقصد في واسطه بين الهلال وبين الشباب يجتمعون مع بعض يحلونه ودي، صح كذا يا حسين؟ اكيد نعم. اكيد. مو حسين، هو جوناثان اللي قال. لا حسين اللي ورطه وقال اوكي يا حسين. بعدين عاد اكلمك يا حسين واقول لك السالفه الحقيقيه بيني وبينك بالخاص. تفضل يا جوزان. انا نفس اللي كنت اقصد يعني ان العلاقه بينهم والله شوف. نعم تفضل يا جوزان. انا بعلمك ابو مبارك، والله مو عشان ميولي هلاليه، بس الاوضاع ترى ما عاد هي الاوضاع الاولى. احنا في تقدم غير عن اول. ابو مبارك الحين جوناثان هلالي. ايه هلالي. ايه ليش في الهلالي؟ واضح انت من يوم ما دخلتك اصلا انك انت مسلم الامر، يعني اكيد انك مو عاجبك راي طبيعي انت تتكلم معاه. لا شوف فرق بين جوناثان. مو عاجبني ترى رايك. عز يتكلم من ناحيه قانونيه مش من ناحيه انا اتكلم انا الميول بعد. عز عنده علاقات مع محامين واطلع على الموضوع وقاعد يتكلم من منطق القانون. طيب ما اختلف يعني، بس هو يتكلم قانونيا، يتكلم من قانون فقط لا اكثر ولا اقل. ما قال طيب القانون اللي قاله مو منطق. عز ما قال انا قلت، قال عز انا سالت. في فرق. محكم رياضي. طيب صح. طب هل من المنطق انه يقول عنده علاقات في مركز التحكيم الرياضي فقاعد يتكلم من هذا المنطق يا جوناثان. انت ليش خايف تنبكتي يروح يا حسين تسمعني؟ الله يعزك يا حسين. ترى ما قال انا قلت. فرق. انا سالت. وناقل الكفر ليس بكافر. معلومه وياتي فيها. ناقل الكفر ليس بكافر. صحيح. تفضل الان يا جوناثان اكفي لا اساس باخذ مشاري وبعدين السعود. طيب شوف انا نقطتي على لما اتكلم قانونيا، لما يقول ان رئيس الشباب الثنيان اقل من منصبه الرئيس والحين غير مخول لتوقيع العقود، صح ولا الرئيس السابق؟ مو مشكلة الرئيس السابق على احنا قانونيين فنتبع القانون. الرئيس السابق ونعم فيك ما نختلف. طيب انا بعلمك حاجه. انا لما اكون مدير شركه حلو ايوه معايا لما اكون مدير شركه جوناثان انا لا امثل لك. انا ايش اسوي؟ ما امشي معك. يمثل لك. لا عشان تمثيل الحين او الدعوه كلها تمثيل. تفضل. لازم اعطيك. انت ما تاخذ النقاش بجديه، يعني كيف تبيني اناقشك؟ طيب يا جوناثان احنا جديين. لا ما تاخذ من ارانا مو صحيح. شوف لما اكلمك في جونتي، ترى مو علشان اسمك جونتن على بالك امريكي، ترى نعرف اسمك الحقيقي. الله يخليك تكلم زي الناس عادي واخذ وعطي معانا يا حبيبي. تكلمنا بفوقيه. انا عارف اسمك ونعرف قبيلتك ونعرف طفولك حتى وزنك يا ولد، والحين لابس لي سروال سنه وعلاقيه. تفضل يا حبيبي. تفضل حبيبي. مبارك الله يرضى عليك. وين الفوقيه بالموضوع؟ الفوقيه انك جاي تقلل من ارائنا يا جوناثان. مو على كيف يا اخي من قلل بارائك؟ انا اتكلم انا اعلق على نقطه. تبغى تتكلم واترك تتكلم على راحتك بروح. ما تبغاني اناقشك قول لي روح لا تناقشني. لا ما تاخذ الكلام شيء. جوناثان احنا نتكلم بناء على معلومات. ادلي بدلوك جوناثان، ادلي بدلوك. انت ما قلت ان لما وقع كان مخول صح؟ ايوه قلت ولا ما قلت يا جوناثان رد. كيف؟ انت قلت لما وقع رئيس الشباب كان مخول صح؟ حلو. ايه ورجعت وقلت لك طيب احمد الشيخي قال لك ان الاوراق ما ثبت عليها ختم الشباب ولا وقعت الجد. طيب هنا شلون يوقع على الشباب؟ طيب ما في مشكله. حلوين. انا وش اقول لك؟ القضيه لحد الان منظوره. لما تبان الوثائق كامله. اسمعني يا عز، انت ما تاخذ بالصوت. اصبر. لما تحمست انا مع لا انت لو اقول حرف واحد هو يقصد هو عز يقصد ما هي القضيه المنظوره. طيب انا اتكلم قضيه راي عام لما تكون مطروحه من جمهور ما هو مطلع على كامل الوثائق. حلو. يعني الوثائق كلها ما حد مطلع فيها، سواء احمد الشيخ ونعم فيه
او غيره، القضية هذه. لكن ما هي مطلعه جوناثان ممكن الوثائق اسالك بين الادارتين. جوناثان ممكن اسالك سؤال انا والله واحد. ما اعرف الا سعد عنيدي اذا في واحد طيب فجأة. الحين ما طلع انه في 3 لاعبين من الهلال بيروحون وتنبكتي بيجي للهلال و3 بيروحون للشباب؟ ايوه طيب ال3 هذول طيب وينهم الحين بسألك سؤال. يلعبون؟ طب بسألك سؤال لا حلو. انا سالتك جاوبني بسألك بعدين اسالني عشان انا اجاوبك. طيب لا انا ما اقدر اجاوبك الا بالسؤال، يعني انا اقدر ارد السؤال بالسؤال عشان تفهم. عز السؤال يعتبر قانوني ولا غير قانوني؟ لا شوف السؤال بالسؤال هذا يعتبر نصا ممنوع. أوكي. زين يجب ان تجاوب على السؤال ثم تسال. طيب ما في مشكله. هل دقيقه هل لا في شيء انت رسمي؟ وجودك على المايك بسبب هلاليتك فقط. انت جاي تكلمنا بدافع ميول الزرقاء، انت ما تكلمنا كمنطق، احنا نتكلم منطق ترى طول مساحه. ومنطق معلش قانوني. جاني اتصال. هل في شيء رسمي؟ جاك اتصال ان شاء الله يطول الاتصال. طيب جاوبني على السؤال. هل في شيء رسمي؟ الحين انت جاوبني على سؤالنا. الحين مو قالوا جحفلي ورديف ومعاه لاعب ثالث بيروحون الشباب؟ طيب مين اللي قاله؟ بيروح لي مين اللي قاله؟ المصادر الهلاليه. الله، مصادر الهلاليه. هل في شيء رسمي من النادي؟ وهل في شيء رسمي انه الرئيس هل في التنفيذي شيء بنادي رسمي من الشباب النادي؟ وقع؟ وهل في شيء رسمي انه نادي الشباب وقع واعلن عن توقيعهم مع الهلال وموافقتهم نعم على الانتقال؟ انا اتكلم. شوف الرسميين طرفين الهلال والشباب. احد الرسميين هذا حساب الشباب. انا ما شفت تنبكتي، ما شفنا حساب الشباب. قال انه ايوه حساب الشباب ما غره. عندك حسابين رسميين وهم الطرفين في القضيه. عندك الهلال والشباب. احد المصادر الرسميه هذه اذا ذكر شيء هنا انت تمشي مع لانه شيء رسمي. انا اقول لك الهلال او الشباب احد ذكر منهم الجحفلي والاسماء اللي قلتها بتروح للشباب؟ لا الهلال ذكر ان جحفلي خلاص القضيه منظوره لين تبان كامله. طيب ما في اعلام بتقول لي اعلام ما حد الهلال ذكر انت بكتي. اصبر جاي ابو مبارك. انا الحين مو الهلال ذكر انه محمد كنو ما وقع للنصر وطلع موقع للنصر؟ ايش؟ ما وقع للنصر وقع للنصر. يعني مو شرط انهم كل كلامهم قاعدين يكتبونه صحيح. كيف طيب محمد كنو قضيته ايش؟ لا قالوا ولا لا؟ انا سألت قضيته ايش؟ سؤال جاوبني عليه. قالوا ولا لا انه ما وقع؟ طيب اللي ما نختلف بعيدا عن انها يعني قانونيه ما ممكن فيها خطأ 100% صحيح. لا طيب انت اسمعني ما في مشكله. اداره الهلال قالت هندي انا عندك. اسمعني يا ابن حلال. اداره الهلال جد انت حبيبي كل ما قدرت تجاوب عليه تقول ما في مشكله وتمشي تروح للموضوع الثاني. شلون هذا يا حبيبي؟ ما يصير. ميوتك مشاري. ميوتك عتيبي لابس كرافته. ميوتك يا حبيبي. ينثون حبيبي لما يشترك الرجال جاوبه بعدين تقول لا. لما شارك الرجال قلت يلا ما هو مشكله تمشي. نعم ذاك الوقت كانه وقع واللي نفوا ان النصر وقع معه. يعني كلامهم صحيح. انا يمكن برضه ما اقول برضه الى الان يمارسوا انهم ما هم كلامهم صحيح في صفقه تنبكتي. جاوب على السؤال يا اخي. لا بس مبارك المعلومه اللي قالها حسين غلط. يقول ان حساب الهلال اعلن كانه ما وقع مع النصر. وينها؟ وين التغريده حسين؟ اعلن لو يا حبيبي الحين ما هو اعلن انه وقع مع كانه. ايش معناها؟ ابو مبارك تسمح لي جوالي بيطفى يا ابو مبارك بطاريه. يطفى؟ يلا أيوة. تفضل بيطفى. اول شيء الحمد لله على سلامتك وما تشوف شر وخارج بالشر ومسي على الجميع بالخير. هل الشيخي مصدر او محامي عز؟ نعم رجل في القانون فاهم. خلني اخيرك. نعم. خلني اخيرك بس بين المصادر فيه الشيخي في محامي عز اللي يقول بيدخل الهلال بجدار الجبر. اللي ما يعرف الا عز اتوقع انه بيدخله بجدار عز. لا هذا العز. وفي لا امون عليه سعود ترى احنا نثق في مصادر عز. طيب وانا اثق في لجنه الاحتراف التابعه للاتحاد السعودي اللي اصدرت بيان ووجهت المرزوقي ان الاوراق عندنا والعقد. يعني اللي حط العتو ما كان ختامي ما كان. خلني اكمل يا ابو سعود هل معنى انهم طلبوا منا الاوراق ان الاوراق سليمه وصحيحه 100%؟ لا مو شرط. ما طلبوا منه اوراق نهائيا. قالوا ارفع صح؟ ما طلبوا منه بس يدخل يضغط زر. ما دخل اللاعب مسجل خلاص انتهى. هذا بس اجراء روتيني. العقد وصل مختم مكتمل الاطراف. الرئيس التنفيذي خول الثنيان بالتوقيع. وقع مع لعيبه اجنبيين ووقع مع لاعب سعودي ومنتهي القضيه.
لا تأملون حسان تنبكتي هلالي منتهي، يعني انشال الثنيان او ما انشال، حتى بيان الاتحاد من السعودي لحظه من انه يقول؟ لا لا احنا الثنيان قاعدين لحظه نتكلم عن دقيقه قضيه راي دقيقه عام على قولة جوناثان. دقيقه. اي ما في من مشكله، يقول وانا يا سعود؟ جاوبك على قضيه الراي العام. سعود من يقوله؟ الثنيان احلوا انا اسالك يا سعود جاوبني، من يقول انت بكتي هلالي خلاص؟ انا اقوله وانت واتحدى. وش الحين مزعجني بالشيخ اللي يقول ما اقول له قانوني وانت تجي يا اخي سعود؟ لجنه الاحتراف لحظه منزله لا بيان. لحظه سعود لحظه، ما تاخذني بالكلام هذا سعود، معليش يا قحطاني معليش. الحين اقول لك مصدري الشيخي، تيجي تقول لي رسالتك انا من يقول اقول تبكتي؟ تقول لي انا اقول يعني انت افضل من الشيخي، افهم منه بالقانون. سلامات سعود، تضحك علي انا؟ سعود لما تطلب مني دليل وتمارس نفس الدليل هذا من نفسك، تعرمه علي وتحلله على نفسك، هذه مصيبه ترى يا سعود، معليش، مصيبه كارثه. انا اقول لا يا حبيبي والله تجيني مليون سعود يقول والله انا اقول ما اصدقك الا بحكم نهائي يطلع من وزاره الرياضه او من الاتحاد السعودي يقول تم نقل تنبكتي والانتقال الشرعي وما في اي مشكله. اذا طلع هذا القرار اقول نعم يا سعود، بيض الله وجهك كلامك سليم. تفضل سعود، اقسم بالله. ومبارك، انا اول ما قلت لك خيرتك بين الشيخي لكن ومحامي وش عز الشيخ؟ وبين لجنه الاحتراف. انت قلت وش الشيخي؟ قلت لك كيف؟ الشيخي كذا فلان. اي ما في مشكله، الشيخي ترى ما اطلع على العقد ولا يشوف العقد. شلون ما طلع بصفته العقد؟ ايش يطلع على العقد؟ لحظه، شلون ما طلع العقد ويقول انه ما تم ختم الشباب؟ يعني بصفته يكذب، ايش يطلع على العقد؟ يعني يكذب. انا ما اكذبه، انا اقول لك بصفته ايش. مصادره اتصل على واحد شبابي بالاداره وش صار كذا كذا، قال له كذا كذا صار، وبناء عليه تكلم. يا اخي الاداره جالسين اصلا في اجتماع ما يدرون ان تنبكتي وقع وخلص له يوم. طيب السؤال ليش اعضاء استقالوا؟ الاداره ليش ومبارك استقالوا اعضاء لجنه مجلس الاحتراف. سعود لجنه الاحتراف معليش سعود زي احمد الشيخ سعود يقول ليش لك استقالوا 4 اعضاء من اداره نادي الشباب؟ بحاول بعد اجيب لك ارقامهم يا حسين تكلم. لا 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 انا ما لا ادري لا اذا والله بتاخذها ما ادري باستهبال عنهم سعود ليش احنا استقالوا. بنستهبل. لا احساس دقيقة احساس معلش ابو مبارك سويت موت، بس بتكلم عن حالة برجع دقيقة بس. سعود معلش، احنا نقاش منطقي عقلاني بدون ميول، خل ميولك برا تعال، هذا اولا. الشيء الثاني معلش حسين اذا سألك سؤال يجب اجابة عليه بدون تسخيف وبدون يعني معلش يا سعود. انا غردت تغريده وحطيتها فوق وبشيلها الان، اللي هي زي ما انت شايف يا سعود. اتمنى تجاوب على السؤال، ليش الشباب الان الى الان ما غرد ان تم انتقال حسن دبكتي الى مثل صفقاتهم الباقيه؟ ما غرد الى الان. هذه بشاره خير وبشاره على كلامنا. هذه التغريده فوق موجوده وبشيلها. الشيء الثاني اللي موجودين يا اخوان الحاله لا تنسون الله يجزاكم خير، لا وعسى ان شاء الله تتقفل، ساووا باللي تقدرون عليه بمبلغ 10 20 ما تقدر الله يرزقنا ويزيدك بالريتويت بالنسبه وبالنشر. المشاري انه بنرجع المشاري يقول عندهم مهمات نقل له، هو يقول جواله طافي الشحن بس ما يسخف من راي حسين. حسين نصراوي لكن يتكلم بعيد عن نصراوي. نعم سعود تفضل نعم. عشان نروح المشاري. لا انا تكلمت في تخور لازم 3 سنوات 3 ثواني بدأت ترجع تتكلم. يا عز لا تكتم الله يهديك. لا انا ما قللت من رايي، ما بس. قللت من راي حسين ولا سخفت من رايي، بالعكس انا قلت اجيب ارقامهم ترى ما خطيت عليه. انا الاداره خلاص اذا ما عندي نفسها مشكله، عطني ارقامهم. ما في مشكله، ابشر ابحث عن انا استناك الحين في الخاص تفتح لي فيها، عطني ارقامهم. بالنسبه الاعلان حساب الشباب في تويتر، ترى الحساب تابع للمركز الإعلامي. إذا مسؤول الاحتراف باقي إلى الحين رافض أنه يوافق عن طريق التيم اس عفوا القبول انتقال حسان تنبكتي، ومو بقبول نهائي. حسان تنبكتي انتهى هلالي وبكره بيلعب بتشوفه في الملعب. ليش رفض؟ يلعب وين؟ بكره يلعب وين؟ اي مباراه؟ سعود بما انك تملك المعلومات، يعني قاعد تتكلم من منطق المعلومات، ليش رفض؟ مباراة الهلال يا مشاري، مباراة الهلال مع الاتفاق يلعبها بكره. نعم. وهي ملعبها. اذا ما لعبها ابد افتح مساحه واجيك انا اعتذر. يبان اليوم يدخل معسكر ولا لا؟ ليش بكره؟ ايه يبان كل شيء يبان. طبعا موجود هو اصلا في التمارين الجماعيه حتى نيمار مو بلاعب. طبعا مشاري بالنافل، ترى لا يقرب بالنافل ولا شيء، بس حط عشان يشتري بس. تفضل مشاري بالنافل. اول شيء السلام عليكم، مساء الخير عليكم السلام جميعا.
يا اخوان اذا تبغون نصل الى حل نتكلم بدون ميول، كل واحد حلو. يتكلم بالموضوع نعم من دون لا نرجع للميول. كويسه يا ايه مشاري. ايه انا شوف عندي معلومه، ان تنبكتي بيرجع للشباب. يزعل السعود كفو والله كفو كيف؟ كفو والله. ايه اللي ارسل لي بالخاص ارسل لي الماده 27 اللي هي ان تنبكتي بيرجع للشباب ياخذ متعب الحربي ويرجعون للهلال. لا وقف ابو مبارك شوف معلش ضحك علينا والله. الناس والله صدقت تبع والله 27 يا ولد. والله لا معلش لا شوف ابو مبارك الحين الموضوع عندك الموضوع عندك. مشاري طلعك وتقول تتكلم كذا معناها ما احترم لا مشاري ولا عز، صح؟ ولا ما يحترم مشاري والله ولا عز قلة معناه احترام. قاعد يشوفنا ولا شيء. نزله لا والله قبل المفروض ياخذ ينزل. انا بلوك ولا المضيف نزلته. صديقي نعم، لكن استهزائك في مساحة مشاري الشمري عار يا مشاري. روح ناخذ شريف يبلع النصراوي بلوك ابرك مليون مره، ثم على الاقل يقاطع. عنده يبلع منطق بلوك يتكلم فيه. ثم لا يقاطع. ابن الناصر ما يصير. وينك مشاري بن نافل؟ حظر وإزالة. بيض الله وجهك. مشاري مبادئ مشاري مساحات مشاري الشمري، لا مبادئ دعوا تجي نطقطق احنا. تفضل شريف الدور عند شريف. نعم تفضل. هلا والله، مساء الخير عليك وجوي. اول شيء نسال الله العظيم. شريف انا عارف انك تتكلم بدون ميول نصراويه، تفضل. طيب اوكي، اول شيء نسال الله العظيم اي رب واحد العرش يقول العظيم 27 يا جماعه على طول بالكور. تفضل يا نسال الله ان يشفي ابو مبارك ويقوم بالسلامه. امين. تحيه طيبه لك يا ابو مبارك. استاذن يا ابو مبارك يعطيك العافيه. وابو ركان عز حبيبي والجميع ونعافر وسعود والجميع وجوناثان. طبعا انا بتكلم، خلينا نتكلم اول شيء انه رئيس الهلال يوم 21 توقيع العقد هو رئيس نادي الشباب خالد الثنيان. لم يتم استقالة أعضاء إلا يوم حسب البيان يوم 25. يعني قبل يومين الأربع أشخاص اللي تركوا أو قدموا استقالتهم مجلس الإدارة كان يوم 25. طبعا تم توقيع يوم 21، والتوقيع هذا وجد حسب الأخبار المتداولة من البيت الشبابي، مش من النصراويين، من البيت الشبابي أنه يوجد ملاحظات على العقد أو الاتفاقية. خلينا نكون دقيقين شوية. الاتفاقية يوجد فيها ملاحظات، سواء كانت الختم زي ما تقول المصادر، أو خلينا نقول المصادر هذه قريبة، لأنه سبب رفض مدير الاحتراف في نادي الشباب له أسبابه. هل العقد كامل مكتمل؟ هل يوجد للرئيس الشباب عنده زي ما تقول صلاحية من الرئيس التنفيذي؟ حسب برضو كلام في نقطة قالها الشيخ، قال إنه لما مدير مكتب الاحتراف استشار الرئيس التنفيذي قال له يعني زي ما تقول اعمل هول، او بمعنى اصح لا تستعجل. اذا كان الرئيس التنفيذي فعلا معطي صلاحيه للرئيس ما كان قال لماجد، او عفوا ماجد اللي هو مدير الاحتراف اعمل هولد ولا ترفع الاوراق. هذه نقطه انا استشفيتها من كلام احمد الشيخ حسب مصادر. طيب هل معناته انك تدربت في نادي الهلال او لبست تيشيرت الهلال اذا كان هناك خلل في هذا العقد يخول لك انك تستمر؟ لا، مو صحيح. حصلت سام هوساوي وقع للاتحاد وبرضا الاتحاديين وبرضا الوحداويين، وراحوا الى مركز رعايه الشباب بجده، وكان هذيك الانظمه ما تسمح انك تروح لمركز رعايه الشباب اللي بجده، لها طريقه معينه، الغي العقد وفتحت المظاريف. يعني احنا نتكلم ما نقول انه رئيس الشباب ما وافق على الانتقال، وافق، لكن هل يوجد خلل في العقد؟ احد ما حد يطلع عليه الحين. احنا بالنسبه لنا ما احنا مطلعين عليه، لكن يحتاج انه يدقق. اذا كان سليم واركانه سليمه ما في مانع انه ينتقل للهلال. طيب في حاله انه ما كان سليم وعليه ملاحظات، الطبيعي انه يرجع لنادي الشباب، ما في مشكله يرجع اللاعب للهلال ولبس شعار. تفضل. نعم ما في مانع ابو مبارك انه يطلب اللاعب بعد رجوعه انه انه الشبابين يقنعونه يقولون ان احنا نحتاجك انك تستمر، وان الديون اللي ذكرت مش كبيره. على كلام انا اتكلم عن اعضاء الذهبيين اللي طلعوا. انا دائما كل ما اقول حاجه استند على احد من الشباب، لا من النصر ولا من الهلال، اتكلم من المسؤولين في البيت الشبابي. قال لك انه المبالغ اللي ذكرت وانه النادي في حاله ماديه صعبه، سواء كان الامير اللي طلع او شخص اخر من الذهبيين، قال
ليست بالمبالغ الكبيره اللي تخلينا نستغني عن حسن تمكتي. فاذا بطل العقد ورجع اللاعب للشباب، عند الشباب حلين: اما انهم يفتحوا المظاريف للناس كلها وتشارك، او انه يظل لاعب شبابي، او انه يبغى يلعب في الهلال حق من حقوقه، بس ياخذ العرض الاعلى ويرفع الهلال العرض حقه من 45 الى اعلى عرض يوصل نادي يطلب فيه حسن تمكتي. ترى العمليه بسيطه جدا، لا تحد يتحسس فيها، كله بيبان وبنشوف. يعطيكم العافيه، اسف على الاطاله. الله يعافيك يا شريف، الله يعافيك. بس ابو مبارك طيب يا عز، جوناثان، بس بعد اذنك انا تعمدت اعطي المايك ناصر عرجان لسبب واحد. انا ودي اسئله عن المواد اللي توضح تخصص مدير الاحتراف في توقيع العقود للانديه. تفضل اخوي ابو محمد، اذا عندك معلومه تفضل بخصوص تفضل، حياك. تفضل. السلام عليكم. عليكم السلام. حياكم الله السلام. جميعا، يا مرحبا. هلا ابو مبارك. ابي اعرف الطائر بس ما دخل. تفضل حبيبي ناصر، تفضل. وش تقول ابو مبارك؟ تفضل حبيبي. لا هو تفضل استمع، مواد بلجنه الاحتراف. لا والله شوف، خلينا نتكلم بشكل يعني بشكل واضح. وش